أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان. كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض. يسأله من في السماوات والأرض. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.